فرفوشة فرفوشة فرفوشة. نسكر جر عليكم أصدقائي الصنافة الحراير، أحييكم. أنا فرفوشة العرشة الخضراء كيف قشر الدلع كالعادة كل نهار في اسمه جلي مزيان بدبارة جديدة نجيكم. وبمناسبة الطقس الخريفي وانفجار الرمان في كل مكان، في فرفوشة لليوم المنيو بزايد بنة مسفوف بقلوب الرمان الحمراء والدقلة والزبيب. نبدأ بالمقادير. قلب الورقة قلب الورقة، ديري لعقلك الزوانة يا مدام، شد الورقة وقيدي معنا. ممكن انت اول حاجة رطل كسكسي رقيق متوسط ولا خشين، ça dépend من اختياركم. رطل رمان، مغرفتين زبدة كبار، يا سلام كنت تبدا زبدة عربي سمعني سلام. يا سلام يا سلام قد حلو الغرام، يا سلام يا سلام. فنجان زيت، مغرفتين سكر كبار ولا كبير ربي، كافيه تشكشك الطهي والتكتيك. ناخذ شقالة نبلو فيها كسكسنا بفتة ماء ومغرفتين زيت وما قلت حيت. من بعد نتلفتو ناخذو الحاسة وكسكس، نعبيو الحاسة بماء أكثر من شطر بشوية تونة ونحطو فوق الكسكس، نحل عليها النار نخليوه يغلي. كيف يغلي الماء ونشوفو البخار نصبو الكسكسي في كسكسنا ونخليوه ينتفور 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 مدة 15 دقيقة ربع ساعة، ونخلطوه بمغرفة اللوح ساعات ساعات. نفرغوه في صحيفة فخار، نخلطو عليه قلوب الرمان الحمراء والزبيب والدقلة، من بعد ما نحيولها القلب نتاعها bien sûr، نزيدوه السكر ومغرفة زبدة ونخلطوهم وناكلو الصحة وبشفاء بهنا. البونيس نتاع اليوم مش حاجة تنجمو طيبوها، بونيسنا هو كويس رايب كويس البن، تلقاوه عند العطار تشريوه ب 800 مليم كلهم على المصفوف صحة بشفاء. الإمضاء فرفوشة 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 فرفوشة.